فرق ما بين مصروف زمان ومصروف 2050. ولو انت بتاخد مصروف اعمل قلب احمر، ولا ما بتاخدش مصروف اعمل قلب مكسور وعيط. مصروف زمان. ايه ده؟ صباح الخير يا بابا. كنت عايز اطلب منك طلب كده. كنت عايز من حضرتك كده 5 جنيه النهارده عشان خارج مع صحابي. بس كده يا حبيب قلبي. حاضر، خد. دي 5 جنيه اهي. اقول لك ثانيه، انا كده كده معايا فكه مش عايزه. خد. وادي كمان 5 جنيه. يبقى كده كام؟ 10 جنيه يا حبيب قلبي. خد شبرق نفسك بيهم انت واصحابك بقى. خد. المصروف في 2050. الواحد نام كتير قوي النهارده. يا حاج عامل ايه؟ كويس ان انت هنا. بقول لك ايه، ما لاقيش معاك 3000 جنيه؟ طيب يا حبيبي، خش افتح التلاجة هتلاقي فيها 3000 جنيه. خدهم.